السلام عليكم المشاهدين ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. وليداتي وبنياتي، خوتي وخواتاتي، غبارت عليكم ياك؟ ايوا الحمد لله، هذا الشيء اللي عطاه سيدي ربي. نادم غير مع المرض ومع هاد الحرارة، كيف ماشيين اللي بعيد واللي قريب مع هاد الحرارة. انا والله العظيم عندي اليوم واحد ال commande، راه هبطت لتحت نعدلو، ما قدرتش نعدلو في الكوزينة الفوقي الحرارة بزاف. المهم الحباب ديالي، عندي هنايا تبارك الله ما شاء الله 15 د الطيوان د الفلان، عندي فيهم 17 د اليترو د الحليب و7 د هلالات ونص، 7 د الكراطون ونص، وهذاك وكيلو ونص د اللوز. اللوز طحنته حتى رجع بحال املو، دابا نوريكم كيفاش رجع وشنو اسمه. والسكر عملت نوريكم واحد المعلقة، دوك المعالق كبارين د الغرف اللي كنغرفوا بهم باش زعما كنعطيكم بالغرام معاودين، دوك المغارف د المرقه اللي كنغرفوا بهم المرقه وديكشي، عملت منهم 16 د المعالق حيت هلاله حلوة وهذا حلو، هلاله حلوة والسكر راه كيجي حلو بزاف عاود. ايوا دابا انا ماشي نعمل معاكم تبارك الله ما شاء الله. عندي ال commande ديالي د ال flan، ها شوف ال flan الا ما رجعش ديك اللوز ديالو معلك ما تقولش هذا ال flan د الطورون، الصراحة الله ما كيعطي حتى مذاق، غير اللوز كيهود لتحت وال flan كيطلع الفوق، صافي هادشي اللي كاين. والمهم الحبيب ديالي، ها نتوما معايا ان شاء الله يا ربي. اليوم عندي ال commande ان شاء الله غدا، وغدا من نكملو ونعاودو ونسكسف عليه ديك الساعة الحبايب ديالي، عاود نوريه لكم ان شاء الله، حيت عندي في القاعة هذا باش نديه للقاعه ان شاء الله يا ربي. وها نتوما معايا حتى للنهاية. ايوا كيف نتوما ماشيين مع هاد الحرارة؟ وتبارك الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الحرارة تبارك الله قيس الخير والسلامة، لا يعفو علينا منها من الاخرة وليداتي. وصافي هادشي باش نقول لكم، لا يعفو علينا منها من الاخرة. اما هنايا راه حنا كندخلوا للدوش ونتبردوا نهودوا. دابا بحال دابا انا عندي الفوقي والسفلي، انا هبط نعدلو في السفلي، اللهم في السفلي والبروده، واخا ما عندي فيه لا لورنيه لا والو، ولا نبقى نتحرق في الفوقي. ايوا المهم الحبيب ديالي، انا نسالي ال flan ديالي ونخويه في الطيوان ديالو ان شاء الله. ايوا وتبقاو معايا حتى انا. ايوا هاد القناة طلعت لي الدم الصراحة الله، ما بغاتش يطلع ولا طلع لي الدم عليها، ما بقيتش كنصور فيها بزاف. انا وريت لكم ال flan، بالحق ما قدرتش نهضر فيه، كان من الناس. وهادو ال plateaux جدد بالخضره، ها باقي دابا باقي كلشي مغطي. شوف.